ومرتب الحديقة. ليش شايفتيني مزارع؟ ومصلح الحنفية. ليش شايفتيني سباك؟ يبقى قوم صلح ايد الباب. ليش شايفتيني نجار؟ وبعدها خرج الزوج برا البيت ورجع شاف الحديقة مرتبة والحنفية تمام وإيد الباب مركبة، فسألها: مين اللي عمل هيك؟ ابن الجيران شافني في الحديقة، قال لي بدك مساعدة؟ قلت له نعم. قال لي بشرط يا بتبوسيني أو بتسوي لي همبرجر. أكيد سويتي الهمبرجر. ليش شايفني ماكدونالدز؟